ايوه. حج ابو عمر، ابو عمر. ايوه سمعنا ابو عمر. طيب كويس، بس ابو احمد ابو عمر انا ما اسمعش حالي في الجوال. شيخ احمد تعال بدي اخذك هلقيت live. احمد لا خلي بناخذ الست وبعدين انت ماشي. ابو عمر، ابو عمر هلقيت اجى هاي اخونا احمد ابو رتيمه، بدنا ناخذه، بدي اخذ ست معايا بعدين اخذ احمد. ماشي ماشي يلا. المايك يا رجل هذا فيه ماس من الاسبوع اللي فات مش حلينا بالماس. الاسبوع اللي فات وانا على الهوا صار في دايت كهربت، ايش هذا؟ طيب يلا يلا ماشي. كيف؟ خليه بعد ما ناخذك. ها؟ احمد ايش توصيفك؟ ايش نعرفك؟ تنسيقية مش الهيئة الوطنية.